السلام عليكم، معكم عمارة محمد امين. عمارة محمد، عمارة بلال، راحت في محمد. خير. Groupe MGH des comédiens سيدي بالعباس. الله. هم قالوا كلش خالتي. Bon، نتمنوا ان شاء الله نعجبوكم، هذه هي اللي نقولوها. راكم عاجبيني، راكم عاجبيني هنايا، وغادي نجيب لكم واحدة القصيدة في خاطركم. يقول لك المال يجيب المال، ولد الحلال يجيب ولد الحلال، الحنة تجيب الفال، والجزائر complet تجيب الرجال. يا ابويا خي، يا ابويا خي، انا ما قديت. واه على بالكي انتيا mon mariage du futur، انتيا mon amoxicilline، انتيا mon Panadol. موت عليك، شنو نقول لك؟ موت عليك عيشوش. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد رسول الله. المهم كما قلت لك، بانادول عندك خطره نهار خطره في الليل، اموكسيسيلين وحده مور الظهر الاخرى مور العصر، c'est bon. السلام عليكم. واه، وحده في الليل وحده في النهار، واه قالوها لك. ما تنخلع ما تنفقع. شا ما نخلع ما ننفقع ما ننفقع. يا اصحاب الكيراتين وكيرانا فيكم حايرين. اصحاب الكيراتين وكيرانا فيكم حايرين. علاش راك في حاير؟ انا اللي غادي نطلع الجزائر. وعلاش راك فيا حاير؟ انا اللي غادي نطلع الجزائر. سما راك باغي تطلع الجزائر؟ واه. طلع غير سروالك بزاف عليك. من ولات على السروال وكاع حسب انت شو شاك ضرب في راسك، عمامه فيها 12 متر، كي راك تبان، راك تبان كيما هذوك اللي زمروا للحنوشه، راك شايفهم؟ جا جاب الحنش للغلينه، ما عرفت نقول لك لا امين ولا امينه. ما دروك راك محتقرني ياك، ها؟ ياك راس البوزلوف ياك. دروك غادي نديرو test، غادي نشوفوا شكون الجيل الواعي، est-ce que حنا ولا نتوما. شوف اسيدي. حبس دقيقة، جيلنا يحيى حنا كان والو، ما تزقوا ما ديروا والو، قلت لكم يحيى حنا. اما لا تفضل زرع ينبت. يزرع ينبت وبالي رانا في فلاحة. قد تقول، قد تقول. L'essentiel شكون بعيدة، الشمس ولا اوروبا؟ الشمس ولا اوروبا؟ انا تبان لي اوروبا. لا الشمس نشوفوها، اوروبا ما نشوفوهاش. مسكين عنده تخمام تاع فكارين. انت قلت ديروش عليه، قلت لكم بواجدين. حاجة الزوجة دروك. شتا هي؟ شكون طويل، الليل ولا النهار؟ الليل ولا النهار؟ الليل ولا النهار؟ في هذه ما نقدرش نجاوبك. لا انا jamais ولا شفتهم واقفين حدا بعض، كي ندير نقول لك انا. Malgré tout راك تخلط وتجخلط، بصح والله لا نموت عليك ابا. زعما؟ والله لا نبغيك ابا. روح نقول لك يا وليدي. واه. انا تاني نموت عليك. واه. شو راني باغي نقول لك حاجة. واه. الا قلت تكون راجل كيفي، تكون رقبة. ما انت رقبة؟ من داك تا رقبة ما قرجومه. خليني نكمل لك. اللي قلت تكون رقبة كيفي، واللي قلت تبدل هذا الحالة اللي راك فيها. وانا نقول لك حاجة، انا ثاني نبغيك يا ولدي. بغيني؟ هي شحال نسوى عندك à peu près شحال؟ باينة ولدي تسوى عندي الملايين انا. ملايين؟ اي. هي قلع 50,000 طيها لي وقلعها من الحساب. تعقل ليا 50,000؟ تعقل. حبيت نسقسيكم شكون كتب هذا النص، هذا شكون تعمل؟ هو يعني كان كاتب وانا قلعت نزيد له. انتم خاوه في زوج عمار ولاد العم. الله يبارك. حنايا في ال groupe تاعنا اربعة، شو راه عندنا ظروف، صحابنا راهم مرضى وكل واحد راه في ظروف، على بها قدرنا نكونوا حنا زوج. بصح l'essentiel جينا هنايا parce que هذه occasion كيما هكا الا ما تراطاش، حنا ماذا بينا les jeunes talents نقول يدعمونا كيما هكا، ça fait plaisir ونعطيكم الف تحية. هو مازال ما رقدناش يومين غير على جال الفن، parce que نبغوا الفن ونموتوا على الفن ونموتوا على الفن ونموتوا على الفن. ما عندك ما تزيدي. واش راك تقول؟ قلت لك هذه هي، ما عندك ما تزيدي خالتي. عندي ما نزيد صح، d'accord. ان شاء الله وجدوا لي حاجة واحدة اخرى. طراجي خالتي ان شاء الله يا ربي نرجعها باللي راكو تعبانين، هذا ما كان d'accord. واش راح تزيدي؟ non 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 خاطر y a eu un peu chevauchement ما بيناتهم. لا bien sûr. واش عليه؟ وجدوا لي حاجة واحدة اخرى. وجدوا لها؟ راني نعيط لهم، عطيت لهم امل، انا قلت لهم تحققوا. برافو، معانا ان شاء الله معانا ان شاء الله. بارك الله فيك. استنى الشيخ الاستاذ. يا خويا مادام نتوما تبغوا الفن تبغوا الفن تبغوا الفن، وهذه يومين ما رقدتوش وكاع، نحييكم على الجهد هذا، ونتمنى لكم يعني نتمنى انني نشوفكم في اعمال اخرى ان شاء الله. العمل هذا كان يعني متوسط يعني، لكن يعني نحس باللي كاينه motivation، كاين افكار رايحين تقدموها ان شاء الله. نتمنوا احنا نشوفوكم في عدد اخر ان شاء الله يا رب. مشكورين ان شاء الله. ان شاء الله بارك الله فيك. بالعباس، الناس بالعباس، حفظك الشيخ. تحيتنا لاهل بالعباس. رانا عيانين كما قال لك، راك تعرف. واش يعني نقول لكم راكم عيانين. انا شوف كاين حوايج ما عجبونيش التم، كاين كلام ما ينقالش في la télé، كاين لازم t'éviter وهذاك الكلام، كاين كلام اللي يجرح، فهمت؟ والله نطفوا كلامكم، بصح انتم fort و top وبالزور. الله العظيم. ما عجبنيش تاع الزنقة.